مرحبا بكم الناس الكل اللي قاعدين تسمعوا في اي اف ام وين ما كنتم. مرحبا بكم في برنامج انتي مع الناس. ضيفي هو قرش المتوسط كما سمته الاوساط الرياضيه، مهندس وسباح تونسي حقق عديد الارقام القياسيه، الميداليات بالعشرات من البرونزيه للفضيه للذهبيه، طبعا بطل اولمبي، بطل العالم لل 1500 متر سباحه حره في بكين عام 2008 وفي روما عام 2009. ضيفي هو أول بطل أولمبي تونسي في السباحة وثاني متحصل على ميدالية ذهبية في تاريخها بعد العداء محمد الجمودي اللي نسلم عليه برشا. فاز بالميدالية الذهبية في 10 كيلومتر سباحة للرجال، وهكا يكون ضيفي ثاني أكثر رياضي تونسي تتويجا في تاريخ الألعاب الأولمبية. هو من أكثر الرياضيين التوانسة اللي رفعوا راية بلادهم في أكبر المحافل الدولية. ضيفي الأسطورة التونسية القرش يبورتو أنا نخاف منه، أسامة ملولي. أهلا وسهلا. عايشك مرحبا. شو أحوالك شامبيون؟ الحمد لله. أما ثم التدقيق في يلا قل لي مثال، شو أعطيني التدقيق خلي بعد مع المشاكل. أول حاصل للذهب لو بلو تيتري في تونس. أول حاصل الذهبية لو بلو تيتري في تونس. لو بلو تيتري. تري بيان. ان توكا انا فخوره جدا اللي انا بحذاك اليوم اسامه ملولي، وفرحانه اللي انت موجود معنا، وفرحانه اللي ان شاء الله في طوكيو 2021 ان شاء الله زين. به حاضر بتجاوب على اسئله الجمهور؟ وي حاضر. كل الاسئله الكل سون فيلتر. سون فيلتر. يلا زيد حاجه يقولك علاش خذيت قرار الاعتزال بعد اولمبياد طوكيو، وتتوقع تجيب ميداليه في نهايه الكارير هذيا والا لا؟ علاش تحدي جديد بعد 2016 لي جوز اولمبيك اللي تعداو في 2016. حسيت روحي اللي في المياه الحرة الكورسة اللي تعديت ما حسيتش روحي في صحني كوم يلفو. حسيت اللي ثم اون مارج دو بروغريسيون كبيرة برشا نجم نحسن فيها. حسيت روحي اللي نجم نخلق الحدث في الرياضة العالمية وفي السباحة العالمية. حسيت روحي اللي ثم تحدي جديد، ثم ريكور جديد نجم نوصله. حسيت اللي من فشل نجم نخلق نجاح جديد، وكنت مأمن مقدوراتي باش نوصل نحقق الحدث التاريخي ونوفو ريكور بالنسبة للسباحة العالمية اللي هي 6 كاليفيكاسيون للنهائي الأولمبي. علاش أسامة قلت بعد فشل؟ حسيت روحك تعديت بمرحلة فشل؟ سي اون ديسيبسيون بور ان ميداي اولمبيك، خاطر في لندن نذكرك ربحت ذهب وبرونز. في 2016 الناس الكل معناتها العالم اجمع كان ينتظر اللي يكونوا peut-être une troisième médaille, une quatrième médaille. الله غالب الكورسة فيها شوية حظ، فيها شوية تكتيك، فيها شوية لو ليبر مش كيما البيسين، فيها جو assez spécial. ثم beaucoup de contact، ثم contact مع les adversaires. وثم إصابات، صاروا لي إصابات في 2016 بعد مسيرة طويلة، beaucoup d'entraînement، un volume d'entraînement كبير برشا اللي خلاني il fallait jongler avec les blessures. Avec toutes ces conditions-là, je finis 12e. كنت نجم ندخل في التوب 5، كنت نجم ندخل facilement في التوب 5 في الكورس هذيك، اللي خلاني معناتها جمدي ممكن نجم نقلع الكليف ونجم ندخل فينال ونجم نعاود نرجع للتوب 10 مونديال على لاج دو 37 ans، شيء اللي حتى حد في العالم ما قدر ولا ما نجم يعمله. أيمن النباوي يقول لك أسامة ملولي كان توصف الدور الوالدة متاعك في الكارير متاعك، كيفاش توصفه؟ تحية للوالدة. تحية له. كنت تحكي زينب مع رياضيين كبار، جمودي بيدو كنت تحكي معاه يقول لك ثم برشا عباد وقفوا معاه، ثم برشا رجال وقفوا معاه في الجيش وفي الوزارة، وسياسيين كبار. بورقيبة بيدو الله يرحمه وقف معاه، وإل افي كارت بلانش في تونس، إل افي تابي روج في تونس. ما يقول لك صاروا له مشاكل، يقول لك يا ريت كان عندي عبد هكا الروح في الروح يقف معايا ويدافع على الملف متاعي inconditionnellement. C'était ma maman. On le voit, c'est un sport de parents. تحب ولا تكره، même à cet âge. كيفاش تسميه un sport de parents؟ شنو تقصد؟ même في العمر هذا أمي تعطيني مصروفي. تاخذ مصروف من عند امك لتوا؟ اسامه ملولي قداش عمرك اسامه ملولي؟ تري ديفيسيل امي. كيما قداش عمرك؟ مثال قول لي. انا نقول لك انا عمري 36. هاني انا قلت باش انت تقول 37 ولتوا تاخذ في المصروف من عند الوالده، ربي يفضلها وربي يحفظها اكيد طبعا. وي باهي. دونك الوالده elle a joué un rôle important في غرامي بالسباحه. c'est elle qui nous a poussé à faire ça. الوالد كيف ما بحكم الخدمه نتاعو il était obligé باش يكون بعيد شويه
على المنابر وعلى التلفز وكل شيء. كي ديسكري. Oui. Donc voilà, Louelda elle a fait une très très belle carrière de manager. Qu'on le dise ou pas, je l'avoue, لازم نقولوا الشيء هذا اللي أمي c'était mon manager. On le voit beaucoup في التنس. On le voit beaucoup في الجيمناستيك. On le voit beaucoup في الباتيناج لي سبور اللي هما اسي سوليتير شويه اللي لازمك تحضر وحدك وتكون وحدك وماكش مع مجموعه وكل شيء. J'ai donné 2-3 exemples les sports d'élite. اما الوالده نتاعك كيفاش تستقبل ساعات دي غومارك اللي حاضره ياسر، هي ياسر موجوده، هي ياسر تعارك على اسامه، تعمل في برشا عرك على خاطر اسامه ملولي، هي كيفاش عاشته هذاك؟ باسيوني أمي وطنية وتمن بالميسيون نتاعها، تمن بالميسيون نتاع المهمة نتاعي، تمن بالهدف نتاعنا، تمن بالإبداع. ومشيت وشافت المنافسات ومشيت وشافت الدراب وطلع في بكين، مشيت وشافت الدراب وطلع في أستراليا، مشيت وتفرجت فيا sur le podium olympique مرتين. أمي قبل ما نطلع على البوديوم نتاع لندن سهل كي ما دوني مون اكريديتاسيون، علقت لي الاكريديتاسيون نتاعي. ما قالت لك شيء؟ قالت لي ان شاء الله كل شيء بالبركه. ان شاء الله كل شيء بالبركه. أسامة ملولي باهي. منصف علوش يقول لك كنت الفتى المدلل قبل الثوره، هل ترى انه من اللي حكم بعد الثوره اعتبروك من الفلول؟ هذاك علاش تجاهلوك أسامة ملولي؟ انا بعد الثوره ميداليه اولمبيك مدلل، حتى في لندن 2012 مدلل، بعد الثوره مدلل من السلطات التونسيه. من الترويكا توسمت من عند المرزوقي وسمني اكثر من بن علي. الوسام اللي تحصلت عليه من عند رئاسه المرزوقي، سي المنصب المرزوقي، كان اعلى واكبر وسام بالنسبه للمواطن التونسي مقدم خدمات للدوله التونسيه، اكثر من الوسام اللي خديته من عند بن علي. وبن علي وسمني 3 ولا 4 مرات. به مراد الساحلي يقول لك أسامة ملولي عندك طموح تفتتح مراكز تكوين في السباحة بعد الخبرة اللي اكتسبتها، نجم نضمن بها انجاب أبطال آخرين، خاصة اللي بعد التتويجات متاعك برشا ناس في تونس تغرموا بالناتاسيون، تغرموا بالسباحة، كان عندهم حلم أنهم يوليوا كما القدوة. أسامة ملولي الحمد لله عندي تجربة في قطر مع الاتحاد القطري للسباحة، وعملنا الأكاديمية ملولي pendant 2 ans في 2014 و2015 و2016، وحققت أهداف كبيرة في استقطاب الشباب وفي استقطاب الشباب المدرسي، سيتي سبور ايتود. الحمد لله تجربة كبيرة برشا، والتوا ما زالت عندنا علاقاتنا بالأخوان في قطر، ورئيس الاتحاد سي خليل جابن نوجه له تحية. كيف عندنا توا مشروع في السعودية إن شاء الله، وني اون كور دو نيغوسياسيون في المشروع المملكة السعودية في فهد يونيفرسيتي pour le développement du sport في السعودية، وإن شاء الله باش نكون فعال في الديفلوبمون نتاع اليونيفرسيتي هذه. عندي مدرسة صغيرة، اون اكاديمي صغيرة في القدس، فيها تقريبا فلسطين أي. تقريبا فيها 60 سباح، 20 سباح أو 40 سباح شبان أقل من 10 سنوات، يتمرنوا في اون ايكول امريكان، عندهم مسبح 4 couloirs 25 mètres avec un entraîneur très passionné اللي en contact معه. تحكي فيه الحكاية برشا فخر أسامة. أكيد القدس القبلة الأولى. دونك لا أكيد معناتها شيء شرفني وشيء معناتها نتحمس كي نحكي فيه الموضوع برشا. وسورتو on vient de faire un recrutement، توا ممرن تونسي دخل في الأكاديمي، وما زالت معناتها العلاقة في فلسطين، ما زالت في صافي توا 4 ولا 5 années اللي الأكاديمي هذه تخدم ويستعملوا في الاسم نتاعي، والحمد لله معناتها ثم برشا وليدات تغرموا بالسباحة في فلسطين. أنيس عياري تقول لك بصراحة أسامة ملولي كان قاعد في تونس كنت تحقق نفس النتائج ونفس النجاح؟ الله أعلم، mais réaliste et pragmatique comme je suis, je dois répondre non. خاطر أنا le premier prototype في النجاح هذا، donc كي تغزل الكارير متاعي c'est ça le barème. Le barème dit que باش توصل للقمة il faut لازم تخرج برا وتعمل احتراف. حسني عثمان يقول لك أسامة ملولي شكون تراه اليوم خليفتك في السباحة، وشكون اللي تقول له
حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، معناتها شكون ظلمك؟ هذه زوز أسئلة من عند حسني. نبدأ بالأول، شكون ترى خليفتك في السباحة أسامة؟ سي حسني خليفتي في السباحة نتصور أيوب الحفناوي. il trace une belle carrière, même si هكا je le vois un علي الغربي, je le vois un أحمد مثلوثي, خاطر même techniquement حبت ستاتيو على أيوب وقلت ما تقارنوش بأسامة الملولي، راهو في دي ديسيبلين أخرين وما تقارنوهش. وستاتيو خليني نفكر يا أسامة اللي لقى ديزيكو هنا في تونس، علاش يتكلم هكا؟ علاش طفل صغير ما تشجعوش؟ الحكاية وصلت لي حتى أيوب معناتها وصلوا له وتأثر شوية. كلمتم بعد، تفاعلت معاه، كنت تقصد أنك تقول ليه ما نجمش يوصل يعمل نفس لا بيرفورمانس؟ شنو تقصد بالضبط؟ نقصد أنا ميم كونت أون مو كومبار الفيلبس نقول لهم مانيش فيلبس مش كيفي. ميم فيلبس مش كيفي، خاطر فيلبس ما عملش ال 400 ناج ليبر، ما عملش ال 800 ناج ليبر، ما عملش 404 ناج. il n'est pas médaillé في ال 1005، il n'est pas médaillé في ال 10 كيلو. مازال انت احسن من فيلبس تعتبر؟ اما مانيير احسن من فيلبس على خاطر كمان دي ديسيبلين ديفيرونت. خاطر في الفون هو في ال 100 وال 200 سي ان سبرينتور. فيلبس عام 100 200 400، انا نعوم 400 800 1005 ولا 10 كيلو. un autre monde معناتها. même فيلبس فيلبس تحط à côté les relais. Il n'a pas 23 médailles d'or, عنده أقل. Donc voilà, ثم تدقيق وثم des nuances اللي c'est vrai نحن شي لبيلة voilà c'est pas très pointu. donc حبيت ندقق في المعلومة وكاو. مي أعذر، نحن مؤمنين والإيمان ما يكون صحيح كان ما اللي تتمناه لروحك تتمناه لغيرك. صح. وأنا أيوب نعرف اللي passe par une situation très très difficile. il a dû abandonner ses études. ضحى برشا، ضحى بقرايته باش يوصل شد ثنية السباحة. تضحية كبيرة برشا، risqué à risque pour son futur. ان شاء الله لو باري نتاع ايوب يسوا غانيون، ان شاء الله يوصل للعالمية، ان شاء الله يتأهل للنهائي، ان شاء الله يقلع ميداليات، ان شاء الله يرفع درابو. مسؤولية كبيرة ورا ظهره، وانا جو سوي كونتون دو لو باسي لو فلامبو. كان يسمعك شنو تقول له؟ حظ سعيد، ان شاء الله باش تقابلوا في طوكيو، ان شاء الله يكون موجود. كان خليوني نمشي. ايوه انا جينا. وان شاء الله نتمنى له 2 فينال اولمبيك، نتمنى له اون فينال في ال 400. ايوب مدقدق الفرنسيس ديجا، الفرنسي انورم مدقدقهم، ça fait plaisir. بلغة الرياضة مدقدقهم بالكدا. il a confirmé son statut de champion de France. donc voilà, félicitations, déjà c'est un exploit. وإن شاء الله يزيد يقدم، إن شاء الله يزيد يواصل، إن شاء الله يتروف ان équilibre psychologique financier tout ce qu'il veut. وإن شاء الله نتمنى له كل خير. احنا زدنا نتمنى له كل خير ونسلموا عليه برشا. أيوب عادل يقول لك التواضع من سمة الكبار. أسامة ملولي. جوليا تقول لك محلاك قداش متربي وفرحتنا أيام وليالي. أسامة ملولي ما تنساش هذايا. فاطمة تقول لك مزيد من التألق والنجاح. محمد هادي يقول لك قداش تعطي نوت الكارير نتاعك من 1 ل 10 وانت كنتش تقول بينك وبين أسامة ملولي كنت نجم نعمل ما خير برشا؟ ما تحبش حكاية النوت انت ظاهر فيك من 1 ل 10 20. ما نعرفش علاش قلبي كان حاسس. يلا مش مشكل، قالها هو. كنت تتوقع ولا كنت تحب تعمل ما أحسن وما خير وكان عندك الإمكانيات باش تعمل ما أحسن أسامة ملولي من اللي عملته؟ سيغتينمون معناتها هذيك هي التجربة تخليك تعطيك قراءة أنضج للمسيرة. Est-ce que j'ai des regrets? L'autre question, le revers de cette question, est-ce que j'ai des regrets? Non, j'ai 0 regret. Est-ce que, mais la question نتاعك انت, est-ce que كنت نجم تحسن؟ certainement. الكلنا كي نجيو نراجعوا المسيرة نتاعنا نقولوا on peut faire mieux, il peut faire mieux, j'aurais pu faire mieux. Mais le revers de la question, est-ce que j'ai des regrets? Non, alhamdoulilah ya rabbi, sans regret. شكري الشيحي يقول لك أسامة ملولي اسم اقترن ديما بزوز حاجات بالنسبة لي: النجاح والتتويجات، ثم المشاكل على الفلوس مع كل مكاتب الجامعات وكل وزراء الرياضة. هل من المعقول ديما مظلوم يا أسامة في مختلف الهياكل الرياضية؟ والله فرصة باش نشكروا برشا ناس. نشكر سي رؤوف النجار
اللي هو اول وزير رياضه امن بيا مع الفريق نتاعو سي محمد الزريبي المدير العام للرياضه السابق، سي سعيد المنذر في المدير الفني للجامعه التونسيه، سي الحبيب الرويتبي رئيس الجامعه التونسيه اول واحد اللي بعثني لفرنسا، اول وحود اللي بعثوني البطوله العربيه الالعاب العربيه في الاردن وانا مينيم بعثوني مع الاكابر. كيف جوهانسبورغ 99 مع الفريق هذا وانا مينيم بعثوني مع الاكابر باش نشارك في الالعاب الافريقيه، امنوا بيا و ils m'ont donné ma chance. معناتها العباد هذم امنوا بيا وحطوني في دي كونديسيون كومبيتيتيف و فريمون معناتها دزوا معايا au maximum. فهمت؟ شكون اخر سي رؤوف النجار زاد كيف هو qui était derrière ma bourse olympique ou derrière mon départ à Font-Romeu. Ce jeune homme, il faut pas qu'il reste à Tunis, il faut qu'il parte en France faire ses études et continuer sa carrière وكان لازم يكون معناتها parmi les athlètes ciblés للألعاب البحر الأبيض المتوسط في 2001 في تونس، والحمد لله المهمة ذيك تكلت بالنجاح ووصلنا ميدالية فضية في السباق 400 متر 4 سباحات لنا قدام عائلتي قدام جمهوري قدام حومتي قدام بلادي في تونس. C'était mon premier tremplin et c'était grâce à ces gens-là. سي لطفي العبايد كيف هو كان ديغيغ موا كي انا قررت باش نطلع لامريكا ونعمل مغامره في الولايات المتحده الامريكيه، ومن اول تونسي نصور ولا بيتر ثاني تونسي اللي مشى يعمل سبور ايتود في امريكا وتقبل في ابرز لي زونيفرسيتي امريكان. دونك ثم العديد من العباد برشا ناس شكرتوا ويستحقوا اكيد. دونك يا با كو مش كان الاسماء هذه فوالا يا با كو النيجاتيف اكيد، فماش كان نيجاتيف. اما حسني كمان يقول لك ما جاوبتنيش، ما قلتليش شكون ظلمك اسامه ملول. الظلم عشناه سي فري، صار تقصير، صار تستر، صار تستر على فساد، تستر على برشا سرقه، صار ديتورنمون دارجون، صار بلوكاج دو بارتيسيباسيون، صار تطريد تعسفي اللي رمز من رموز الرياضه التونسيه. وانا بيان سور انا تطردت من الجامعه التونسيه بليزيور فوا. التطريد هذيك سيتي اون فورم دو بروتيكسيون بالنسبه للتصرف نتاع الجامعه اللي حبت طردك خاطر انت حبيت تكشف الفساد دونك طردوك. لا طردوني خاطر طمعوا في البورس نتاعي. طردوني خاطر طمعوا في البورس وشافوني في نقطه ضعف اللي انا باصابه وما عنديش النتائج اللي كانوا عندي، دونك حبوا يعملوا تغول. ما هذا سوء تصرف مالي وسوء تصرف إداري. كيفاش عشت النقطة ذي بالذات أسامة؟ معناتها حسيت اللي فما عدم اعتراف بالجميل، حسيت اللي فما ظلم؟ قرائن يستعملوهم باش يعلوا الظلم نتاعهم، معناتها وسائل من وسائل الضغط والتحطيم معناتها اللي عشتوا معناتها ظلم كبير. نتصور أنا إذا كان si j'étais dans des conditions appropriées pour mon statut de champion olympique, j'aurais pu faire un comeback. J'aurais pu faire un comeback أكثر من التأهل برك. راني توب 10 في العالم توا، راني توب 5 وراني نحضر باش نرجع على البوديوم. Donc bien sûr la fédération de natation tunisienne actuelle في شخص رئيس الجامعة الهادي بالحسن وأمينة المال هدى جراد ظلم كبير، وإلى jusqu'à 7 minutes نطلب في العدل. انت قبيله كي قالوا لك ان شاء الله نلقاوك في طوكيو واحنا قلنا ان شاء الله نلقاوك في طوكيو، قلت ان شاء الله نمشي طوكيو 2021. انت مترشح رسميا ان شاء الله وموجود في طوكيو، لكن علاش تقول ان شاء الله نمشي معناتها ان شاء الله يخلينا نمشي وتنجم تسال مدير النخبه شنو المشاكل الموجوده بالنسبه ماليه المشاكل اسامه الملف نتاعي. ما نجمش ندخل في التفاصيل. باهي كان مشيت مع البعثه التونسيه، شكون باش يهز درابو تونس في الالعاب الاولمبيه طوكيو 2021؟ ان شاء الله ريبريزونطاسيون فيمينين. شكون تتمنى؟ شكون نتمنى؟ أنس جابر. يتمنى أنس جابر. باهي اليوم برشا ناس يسلموا عليك، برشا ناس يحيوك، برشا ناس يقولوا لك راك فخر متاعنا، راك بطل نحبوك برشا، راهو شرفنا في برشا اوقات، راهو اسعدتنا في برشا اوقات. دي كومونتير غدوما زاد تنجم تلقاهم من بعد على لايف ستريمينغ وين قاعده ناخذ في الاسئله نتاعي. ياسين خالتي يقول لك يا ملولي كان جاء عندنا امكانيات كيما قطر، بيسكو انت دربت في قطر، قداش من ميداليه نجموا نجيبوا في الالعاب الاولمبيه؟ كان جاء عندنا لي ميم بوسيبيليتي فينانسيير، نفس الامكانيات. قطر كنا نحكيو على قطر، نذكر الالعاب العربيه اللي صارت في 2010 ولا 2011 وقتها on a annoncé chaque médaille d'or نعطيك information زينب، chaque médaille d'or c'était $5000 la prime.
pour chaque médaille d'or. هبطت قدام من سباق عملت وقتها في الألعاب العربية ربحت 15 médailles d'or ريكورد. معناتها هبطت لي سبيسياليتي الكل 100 200 براس 100 200 هبطت لهم في كل شيء. في كل شيء. ما شاء الله. Toutes les épreuves, j'ai décroché 15 médailles d'or. Donc à l'époque, أحسب عندي 15 médailles d'or. $75,000. $75,000 avec une prime pour le meilleur athlète arabe, أحسن رياضي عربي للدورة ذيك avec une prime de $75,000 أخرى. Donc $150,000 pour une semaine, pour un travail d'une semaine. توا قطر عندهم بطل في السو en hauteur. Saut en hauteur, il a des sponsors Red Bull. نجم نسمي لي مارك ولا هو لما حل باش يشكروك هما امان الاداره باش تعيط لي ليا il a tous les sponsors كبار برشا معناتها من les compagnies aériennes les boissons énergétiques البنوك معناتها مستقبله يضمنوه له فهمت ما يدخلش يحكي في لي كونترا يجيوه للدار يدقوا عليه يقولوا تفضل فهمت سي سا لا ديفيرونس. سؤال يجيك عندك طموح سياسي أسامة تحلم تكون وزير رياضة مثلا؟ في الجو هذا بعد ما سمعت النائبة السيدة عبو تحكي عن المشاكل يستحيل خاطي خوك جست بعد الانترفيو نتاعها هنا ولا عموما بالحق ما عندكش تقول أنا كنت حاضر على السيدة النائبة وكلامها والمشاكل اللي عايشينها في المجلس الحقيقة الوضع السياسي في تونس ما نصورش روحي ندخل في الجو هذاك. أسامة ملولي يقولك فما جائحة ووضع وبائي خاص جدا يعيشه العالم الكل واليابان تقرر أن الألعاب الأولمبية تتلعب من غير حتى الجماهير باش يوريك الخطورة نتاع الوضع. ما يخفاش عليك زاد خطورة الوضع في تونس وانت لهنا المدة هذه الكل. يقولوا لك وينك انت كايكون كأيقونة الناس تتبعها وتسمع منها ولجون يسمعوا منها وينك في المد هذايا على الأقل تاع الكوميونيكاسيون برشا ناس تسمع منك أسامة ملولي شبيك ما خطبتهمش قلت لهم برا ولقحوا بروتيجيفو علاش؟ والله je suis très discret في السوشيال ميديا je suis pas un influenceur مانيش كل يوم نقوم الصباح ونقول شنو الفيديو اللي باش نهبطها على الانستغرام ولا شنو الستوري اللي باش نهبطها ما عنديش وقت honnêtement ما عنديش وقت pour faire ces actions là c'est pas mon domaine معناتها مش جوي انا je suis un sportif de haut niveau مركز على برشا حاجات وهذا c'est pas dans mon champ de travail. اليوم يقول لك فما برشا ناس مرة أخرى يشكروا فيك يجيو برشا دي كومنتير مع الأسئلة. تعرف شكون هم دي زاتليت في دي ديسيبلين أخرين وإلا ما تهتمش أنك تشوف شكون اللي ماشي معاك ولا شكون اللي باش يكون زاد يمثل تونس في الألعاب الأولمبية؟ مثلا فما شكون يذكر محمد حماد من جمعية للرماية في جمنة في ولاية قبلي يقول لي هو باش يكون موجود في الأولمبيادة. والله parmi tous les qualifiés il y a beaucoup de surprises non qualifiés مصر تطلع في بلاصتنا الكرة المنتخب الوطني لكرة القدم non qualifié c'est une surprise d'autres sports qui n'ont pas réussi la qualif في اختصاصات اللي مستنسين مثلا الملاكمة رجال non qualifié المصارعة رجال non qualifié l'aviron رجال non qualifié. Mais par contre, les femmes sportives et Tunis, أنا personnellement, si je dois dire إذا je vais نتحمس ونتبع des sports في الألعاب الأولمبية نصور باش نتبع الملاكمة التونسية. Les deux filles pongistes qui se sont qualifiées نصور ينجموا يعملوا des combats باهين. المصارعة أكيد في المصارعة التونسية فيمينين نصور مروة باش تعمل دي كومبا باهين avec déjà برونزية في أولمبياد. وي أونس كرة المضرب جو بونس إن الناس كل نتبعوا في أونس كون لو فيو با إذا كان نحبوا سون ستاف و با avec tous ces défauts اللي حكينا فيه في الفيسبوك واللي قلناه في أونس et tout mais on est tous derrière أونس. Donc voilà, en gros, les trois sports اللي باش ندبعهم أنا personnellement نعرفش عن شنو باش نتبع mais personnellement c'est mes choix à moi. شنو نجمو نتمناو لك في طوكيو 2021؟ إن شاء الله نمشي dans de bonnes conditions. ما زلت في تونس. Je suis toujours bloqué à Tunis. ما زلت نعاني في برشا مشاكل. ما زلت على غالب il faut le dire معناتها ثم تقصير وثم تستر اللي ما زلنا نحبوا نرفعوه ونحبوا نصفيوه. Donc par rapport à ça إن شاء الله les 3 prochaines semaines يتعداو comme on peut.
وان شاء الله نكون حاضر في احسن ما يرام في طوكيو 2021 ان شاء الله. هذا اللي نتمنى لك. أسامة ملولي الأسطورة الحقيقية للسباحة التونسية زادة، اللي هو أيقونة عند برشا رياضيين وبرشا سباحين اللي يحلموا يكونوا كيفه هو والقدوة متاعه. شكرا ليك البطل الأولمبي والبطل العالمي في السباحة أسامة ملولي اللي كنت ضيفي اليوم. شكرا لكم انتم على المتابعة. أسامة سعفي شكرا ليك في الإنتاج. ميرسي بوكو يحيى. شكرا ليك وئام جويني في الإخراج، كل فريق الإخراج الرقمي. كنت معاكم زينب مالكي. خليكم مع بقية برامج EFM في الأمان.